ملي كتكسب ديك الشحمه وصافي مشات لك ديك لاطاي اللي كانت عندك، كتقول بانه خصني نحرقها في اسرع وقت، وكتبدا في واحد الريجيم قاسي وكتفقد الوزن، لكن هنا كتكون خالفتي القواعد ديال الطبيعه. السلام عليكم اصدقاء القناه. واش المبروكه كيجيوني بزاف ديال الاسئله وبزاف ديال الاستفسارات عندها نفس المحتوى وبصياغ مختلفه، لكن انا بغيت ندير واحد الموضوع جمعت دوك الاسئله ودرتهم في واحد السؤال. نشفت لكن طاح ليا المشكل، طاحت ليا العضله. بزاف ديال الاسباب باش كطيح العضله، من بينها الانقاص السريع في الوزن ولا الرجيمات القاسيه اللي كتؤدي الى انزال الوزن السريع. ملي سمحتي في راسك وما بقيتيش كدير نظام غذائي صحي دغيا كسبتي شحمه، والعكس دابا ملي تبغي تنشف خصك تعرف بان الشحمه كتمشي غير بشويه عليها. واخا قررتي وعزمتي وفيك الحماس باش تطيح شحمه، ما تحاولش ما امكن دير واحد الريجيم سريع وتدخل فيه طول وعرض وتستنى النتائج بان تحرق الشحمه. راه خصك تعرف الانقاص السريع ما كيؤدي الا خساره العضلات والنقص ديال الماء اللي كيؤدي للجفاف وكيأثروا الاعضاء ديال الجسم. في هذا الموضوع هذا غنهضروا على الاضرار ديال الريجيم السريع، حيت بزاف ديال الاصدقاء القناه اللي كيقولوا دير لنا شي نظام غذائي يكون سريع النتائج. راه الشحمه دغيا كتكسبها، ولكن باش تحرقها خصها وقت. هادوك الناس اللي كيقولوا لك في الشهر ولا في شهر ونص ولا في سيمانه، كاينين برامج ديال المجله ديال سيداتي والبرامج ديال المجله هذيك ديال صحتي هي عائلتي، ولا البرامج ديال الكيتو دايت اللي كيقول لك بنادم تهضر لنا على الكيتو دايت. خصنا نعرفوا بان الكيتو دايت واحد البرنامج ما نعرف منين تنزل، عنده بزاف ديال السلبيات، ما فيهش الكربوهيدرات، كتولي زومبي في ظرف اسبوع، الحي الميت، كتمشى مكتئب متوتر، ما كيجيكش النعاس، ما فيكش القوه. ملي كتقرر باش تحرق الشحمه في اسرع وقت غتكون خالفتي القواعد ديال الطبيعه اللي كتقول بان ما يمكنش تخسر الشحمه. اقصى حد هو كيلو في الاسبوع، 4 كيلو في الشهر. نتايا ولا اي واحد كيجي كيقول لك انا خسرت 5-6 كيلو في الاسبوع، باش تعرف بانه خسر هنايا العضلات ونقص، دار واحد الانقاص ديال الوزن ديال الماء. وملي كنقصوا الماء من الجسم ديالنا كيوقع لنا الجفاف وكيتاثروا الاعضاء ديال الجسم ديالنا، الكلاوي، الكبده، حتى القلب ما كيكونش يعني مستعد لهذا الريجيم القاسي اللي درتي، لا بالنسبه للريجيم ديال الزياده ولا بالنسبه ديال النقصان. خاص تقرر دير واحد الريجيم طويل المدى، 6 اشهر 7 اشهر على حسب الوزن ديالك، نص كيلو في السيمانه. ملي تقرر دير واحد الريجيم ولا واحد التنشيف، ما خصكش تركز على الميزان كل يومين 3 ايام 4 ايام تمشي عندك الميزان وتوزن، لان في كمال الاجسام ماشي ولا بد تنقص الميزان، الشحمه كتنقص والميزان ماشي ولا بد ينقص، لان كيتزاد الماء في الجسم ديالنا اللي عنده واحد الدور مهم وكيتزادوا العضلات. اذا حيد ديك الطبيعه ديال الميزان وحاول ما امكن تكبر العضله ديالك باش يعاونوك على حرق الدهون، حيت كاينه واحد القاعده اللي كتقول كل ما تزادت الكتله العضليه في الجسم ديالك كل ما تزادت الكفاءه ديال الحرق. عندي بزاف ديال المواضيع وبزاف ديال الفيديوهات كنقول بان ابني عضل واحرق دهون، كيجيو تعاليق استهزائيه كيضحكوا على هذا العنوان هذا، كيقول لك مستحيل تزيد عضله في الفتره ديال التنشيف. لكن هناك قاعده كنقولها وشفتها بعيني وبريباري الدري وما كبرش النهار اللي بدا ينشف والنهار اللي بدا يتحيدوا الشحمه بدات العضلات ديالو كتكبر. الا بغيتي تقرر تدخل في التنشيف خصك تبعد لهذوك البرامج اللي كاينين دابا حاليا، سواء في اليوتيوب اللي كيقول لك التخسيس 5 كيلو في الاسبوع ولا يخسر كرش في ظرف شهر.
هادوك البرامج ديال المجلات سيداتي ولا صحتي هي عائلتي ولا دوك الوصفات السحريه كيقول لك وصفه سحريه، صحيح بان غتنقص الميزان ديالك ولكن غتخسر اكثر العضلات وغتخسر اكثر المياه. وبانوا بزاف البرامج في هذا المجال هذا، بحال البرنامج ديال الكيتو دايت اللي كيقول لك كينقص بزاف، واحد البرنامج اللي ما كيعتمدش على الكربوهيدرات اللي غيخليك تولي كما قال لك واحد السيد تولي زومبي في ظرف اسبوع. هذا البرنامج هذا كينقص لك الميزان لكن عنده بزاف ديال السلبيات، بزاف ديال الاضرار. كينقص لك في السيمانه الاولى، السيمانه الثانيه، السيمانه الثالثه، من بعد ما كيكونش عنده اي تاثير في حرق الشحوم، كيهدم لك العضل وكتبقى الشحمه وكيفشل هذا النظام هذا، وكترجع الماكله ديالك وكتزيد في الميزان ديالك وراك كدور في واحد الحلقه فارغه، الهرمونات ديالك كيدنا وكتصيب بالاكتئاب. عنده بزاف ديال السلبيات. في التنشيف ديالك حاول ما امكن تهلا في العضله ديالك، حاول ما امكن ما يكونش هدم، حاول ما امكن ما تنزلش الوزن ديالك بواحد السرعه. دير الاحتياط ديالك في الاسابيع الاولى اللي كيهبط الميزان بسرعه باش ما تخسرش العضلات وباش غتفادى هاد السلبيات اللي غنقولوهم. هاد السلبيات هادو: الفقدان السريع ديال العضلات، الهدم العضلي، النقص الكبير ديال السوائل ديال الجسم اللي كيؤدي للجفاف وكيأثروا على الاعضاء ديال الجسم ديالنا الداخليه، وتدني على مستوى الهرمونات ديال الجسم ديالنا. مفاجأة الجسم بتقليل السعرات الحرارية كيؤدي للتعب والإرهاق والخلل في النوم، مرة ما كيجيكش النعاس ومرة كتبقى نهار كامل وانت ناعس، ملي كتفيق كتكون فشلان وتعبان. داك التقليل ديال السعرات الحراريه اللي قلنا كيؤدي الى تدني المستوى ديال الهرمونات، ماشي غير التستوستيرون، كاين الهرمونات المسؤوله عن الحرق والتمثيل الغذائي. العمليه ديال الايض كتنقص، ما كيبقاش عندك تحرق شحمه ولا تبني عضلات، التمثيل الغذائي ما كاينش. من السلبيات كذلك الترهل ديال الجلد. راه الرجيم القاسي والانقاص السريع ما كتخليش الجلده ديالك باش تواكب، باش تساير الوضعيه. الماء والشحمه والعضله كينقصوا وكتخلي ديك الجلده مدليه، خصها تعطي ليها شويه ديال الوقت باش تساير وباش تجمع حتى هي. من السلبيات كذلك البشره ديالك كتيبس، كتفتقد الفيتامينات ديالها، كتيبس وكتشقق، والوجه ديالك كيولي كله تجاعيد، وحتى كتكون عرضه لتساقط الشعر، كتصاب بالتوتر والاكتئاب وما كيكونش عندك الخاطر حتى شي حاجه، كيهبط لك المورال للزيرو، وحتى كتكون عرضه للتسمم، كتعرض القلب ديالك للخطر لان ما خليتيش القلب باش يتعود على داك النمط ديال الحياه ديالك. حصى المراره، الامساك في هذا الرجيم القاسي هذا مع التدريب ديال كمال الاجسام كتكون عرضه للاصابات وحتى هشاشات ديال العظام. المشكلات في الكبد، وفوق هذا الشيء كامل هذه السلبيات ملي كتقطع هذا الرجيم هذا كيرجع الوزن ديالك كما كان وكيرجع اكثر ثم اكثر. النصيحه ديالي هذوك الناس اللي كيسولوا على الرجيم وعلى الانظمه القاسيه وخاصه في رمضان اللي باغيين ينزلوا الوزن ديالهم، حاول ما امكن تنقص 4-5 كيلو في الشهر، ما تفوتش. حاول ما امكن ما تركزش على الميزان، حاول ما امكن تكبر العضله ديالك، حاول ما امكن تطور في العضله ديالك، حاول ما امكن تنقص من الشحمه شويه بشويه، ما تكترش وما تقللش السعرات الحراريه ديالك بزاف، وما تكترش من الرياضه وما تكترش من الكارديو. مره نص ساعه 40 دقيقه، مره ما ديرش، ماشي يوميا الرياضه، خص الراحه شويه، الراحه مهمه. بالنسبه اللي سمين بزاف ما تحاولش دير واحد الريجيم قاسي جدا تمشى عليه شهر ولا شهرين ولا 3 شهور ولا تستنى فوقاش تنقص باش تاكل عادي. خصك تختار واحد البرنامج غذائي يكون صحي باش يكون نمط حياه، حيت ما كاينش واحد الريجيم اللي غدير واحد الشهرين 3 شهور توقف من بعد ترجع البيتزا ديالك والشيبس ديالك. حاول ما امكن تقطع دوك الاغذيه الغير الصحيه، حاول ما امكن تركز مع العضله ديالك، حاول ما امكن تنميها، حاول ما امكن تطور من الكفاءه ديالها،
باش تعاونك تحرق الشحمه، حيث قلنا بان كل ما كانت عندك العضلات بزاف في الجسم ديالك ما كتشارجيش الشحمه بزاف. وهذوك اللي كيديروا الضخامه من بعد كيديروا التنشيف وما عندهم لا مسابقه، ما عندهم حتى شي حاجه، حاول ما امكن يكون عندك واحد النظام تمشى عليه. كيصيفطوا لي بزاف ديال التصاور، واش نوقف الضخامه ولا نزيد؟ فين غتزيد اخويا؟ انت ما عندك ولا عضله ديال البطن باينه. راه في التضخيم كاين غلط بان التضخيم خصك تغلاض في التضخيم، راه خصك العضلات ديال البطن يكونوا باينين. نهار اللي غتحس بان العضلات ديال البطن بداو كيمشيو، عرف بان راه خصك تنشف. اما هادوك اللي داروا واحد البرنامج ديال التنشيف زوين، تحصلوا على واحد الجسم بارز، عضلات بارزه ونشافه، لكن بقات واحد شويه ديال الشحمه في الجهه ديال الارداف واسفل البطن. خصهم يعرفوا بان هذيك هي المنطقه اللي كتعطل فيها الشحمه. يزيد واحد شويه، يزيد شويه الصبر، يزيد في ذاك النظام الغذائي اللي كيدير، من بعد غتحيد ليه الشحمه ان شاء الله. ان شاء الله اصدقاء القناه تكونوا استفدتوا من هذه الحلقه. بالسلامه عليكم، الى موضوع جديد.